السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناة رحمنا تيفي. اليوم جيت نقدم لكم واحد الوصفة هائلة بالنسبة للدراري الصغار اللي فيهم الكحبة، اللي فيهم البرد، وبالنسبة حتى لزيادة الوزن. المهم انا معيت ما ناخد السيروات للدراري ولادي والو، الكحبة ما بغاش تحيد منهم. مني جربت هذه الوصفة عطاتني نتيجة هائله، قلت نشاركها معكم. هذه هي الوصفه، انا سبق لي ودرتها، قلت نعطيكم سميتو المقادير. تمر، درت تمر النوع الممتاز، حيدت ليه العظم ودرته في الكسكاس، ودرت ثومه قشرتها ودرتها فوق التمر. بالنسبه لهذا الزعتر، فليو، زريعه الفصه، الزعتره، الخزامه، زيت العود. هاد المكونات راها هائله، ما نقولش لكم البنات السيدات شحال واعرف زعما في البرد قديم، في الكحبه اللي ما بغاش تحيد من الدراري، وحتى بالنسبه اللي بغى يزيد الوزن راه هذه زرعه الفصه راه هائله في زياده الوزن. وبالنسبه اللي بغى يزيد حتى الحلبه راه ممكن يزيدها، انا ما بغيتهاش، الدراري ولادي ما كيبغوهاش ليا. المهم شديت التمر، حيدته درته في، نقيت ليه العظم، درته في كسكاس، درت عليه الثومه، نقيتها ودرتها. هاد الشيء، هاد المقادير حتى هما فورتهم، يمكن لكم تفوروهم مع هاد الثومه وسميتو والتمر في الكسكاس، يمكن لكم تطحنوهم بحدهم في الطحان الكهربائي وتخلطوا معهم من يفور. ملي غادي تفور هاد الشيء غادي تخلطوه بزيت العود، تخلط مزيان، يتمعس مزيان مزيان. يمكن تخليه بحال هكا، يمكن ديريه كويرات. ومن الصباح عاشق وفي الليل عاشق، من الصباح عاشق على الريق وفي الليل عاشق، ان شاء الله غادي يبان لك النتيجه والفرق. يعني راه ما درت انا لولادي السيروات، ديما السيروات، زيت العود والو، هذه هي اللي صلحات ليهم. نتمنوا ديروها وتعجبكم وتصلح ليكم، ونتمنى الشفاء لكل شيء، كل واحد مريض. ايوا نتمنى الفيديو يعجبكم، ونتمنى ديروا لي ابوني، وشكرا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.